الشجر. هاي طبعا خليت هنا شوية كاري وماجية وحدة حبايب قلبي. هسه هنا اخمس بيها. وارجع لكم. هسه حبايب قلبي هنا عندنا حمست، خليت لهم بصلة وشوية كاري وماجي يا حبايب قلبي. هسه راح اضيف قلاصين مي، لان اليوم راح اسويها صفرة اني، يعني ما اخلي معجون. قلبي صارت تخبل حبايبي. هسه حبايب قلبي وهذا التمن هم استوى. مع السلامة، لا تنسون لايك واشتراك وتفعيل الجرس.